Les Russes sont arrivés au Mali, les Américains vont pointer leur nez. Parce que les Turcs, علاش؟ Normalement c'était les Turcs اللي يفريوها في تونس ومن تونس يدخلوا للمالي والنيجر. Finalement ما عندهمش la capacité هذه ni la compétence. Et surtout parce que فرنسا s'y opposait fermement. Donc c'est le tour des Américains parce que الروس دخل physiquement, donc c'est les Américains اللي يدخلوا physiquement et vous allez le voir. Alors que الساحل normalement حنا on prend les devants. Bien sûr مع الجزائر تاع الصح، ماشي مع الجزائر تاع تبون وشنقري خرا je sais pas quoi هادو. Il fallait dès le départ prendre la Libye, maîtriser la Tunisie et nous-mêmes envahir, سميوها كيما حبيتم بعد envahir فهموها, le Mali et le Niger. Ne laissez aucun pays étranger يدخل لتما. Tout simplement. نجاوب على السؤال تاع محمد et je clôture le live. من فضلك استاذ الياس، يا ولدي يقول لي سي الياس برك مني استاذ ما والو. من فضلك استاذ الياس، كيف نواجه الفوضى الممنهجه التي تشتت الساحة السياسية وخلق سياسيين فارغين؟ اولا محمد، من المستحيل ان تقدر تخلق سياسيين في الجزائر حقيقيين. علاش؟ لانه النظام يراقب بالمكبرات هذيك، يعني بال microscope électronique، اي سياسي حقيقي يقضي عليه في المهد. لما تواجه نظام طاغي في دولة ماهيش دولة عدالة وقانون، وين العدالة أصلا ماهيش عدالة، ما تقدرش. لكان حاب سياسيين، لازم السياسيين هادو قبل ما ينزادوا يكونوا خرجوا للخارج، حماو نفوسهم في الخارج وينطلقوا بالسياسة. لأنه قضية الثورات في أي ثورة سياسيين نتاعها كانوا في الخارج، المقاتلين نتاعها كانوا في الداخل. كم حنا ماهيش ثورة قتالية، لأنه الثورة القتالية داروها جماعة في 54. La preuve وصلتنا لوين رانا. هل استقلينا؟ ما استقليناش، رانا في الزبل. يعني جزائر 1962 خير من جزائر 2021. Donc الثورة تاعهم ما نجحتش. الله يرحم الشهداء، oui شهداء واجب صح، بصح الثورة ما نجحتش. ما نقولش انها ثورة ما استقليناش. Pire que ça، كانت فرنسا مستعمرتنا. فرنسا مورا 62 ولات فرنسا مستعمرتنا. فرنسا صغيرة تاع les colons، تاع l'homme blanc اللي رفض انه يطلق الجزائر. نسميها انا la France des généraux putschistes. Bien sûr نهضر مع الناس bien sûr اللي تفهمني وتقدر دير الابحاث نتاعها، وبربي ان شاء الله راح تفيق. نعطيكم اجهضت الثورة tout à fait. نعطيكم حاجة واحدة برك، هذاك اللي كنا حاطينه مواجه فرنسا سي بومدين، عندكم témoignage تاع رضا مالك qui était ال premier ambassadeur نتاع الجزائر المشتكله في فرنسا، الحرب الاولى تاع اليهود، حرب 67. بومدين قال رضا مالك روح سقسي سيد الرايس لكن نشاركو ولا ما نشاركوش. Donc شكون كان الرايس هذاك الوقت؟ بومدين ولا دوغول؟ دوغول نهار قال مع رضا مالك، témoignage تاع رضا مالك، قال له les chefs africains vous observent, les chefs. De Gaulle traitait les présidents africains comme des chefs africains. Pour lui, c'est des indigents encore. Voilà. Salah et compagnie, tout à fait, Sofiane M. Bon. واش نقول لكم انايا؟ God bless the queen ولا God save the queen. قطعك انا با queen حنايا، يظهر لي الساعة هادي. Bon, ce que je veux dire, merci à tous les auditeurs اللي تبعونا اليوم. Merci à tout le monde. صح honnêtement ماذا بيا تروحوا للقصيدة ويسميوها النشيد نتاع عبد الحميد بن باديس. واحد الوقت كنا نقولوا قبل السياسة في مشاورات بيناتنا نحكيو، كنا نقولوا بلي القصيدة هذه كنا نحفظوها للولاد ونفهموها لهم في الطور المتوسط وفي الطور الثانوي، نخلقوا جيل ما يقدر له حتى واحد، جيل ثوري متشبع بأفكار ثورية حقيقية، محال واحد يديله حقه والله ياكل له حقه، ولا قيادة سياسية تجي تستعمره ولا تحشيها له. علاش؟ parce que رافع منار العدل والإحسان وماخذ الحياة سلاحها، وسلاح الحياة هو العلم، والعلم النافع. parce que علاه؟ قال لك ارفع منار العدل والإحسان. Voilà, donc j'espère que قدمت شوية واش نعرف للجميع. الداند الاخرين هذوك ما كرهت الهضرة عليهم tellement ils sont devenus mesquins, minables, médiocres, غارقين في la médiocrité تاعهم. Mais en plus الناس اللي الحراك السلمي هذا باش تكونوا في دماغكم نتوما، كامل الثورات نتاع اوروبا الشرقية سلمية، ثورة البنفسج وثوره je sais pas quoi ولا rose mais c'est pas nouveau. Mais كاين ثورات اللي استراتيجيا النجاح نتاعها يسمح لقوة عظمى انها تسيطر وتتوسع، كما الثورات اللي جات في اوروبا الشرقية، وكاين ثورات للمصلحة نتاع الدول العظمى، يعني حسب المصلحة حسب الميلان. Bon نبداو نهضروا في الموضوع هذا مانيش مخلص. Bon المهم الشيء اللي قدرت نقدمه اليوم قدمته. Voilà, c'était un live annoncé من البارح. Donc j'ai voulu vraiment, parce que الناس بزاف سقسات كيفاه الثورة وش هي الثورة، زي ما راح تكون الثورة. يا ولدي الثورة عندها مكونات، كل ما تحضرش المكونات ما تقدرش تكون ثورة، c'est tout. تقدر دير تكتوكه بلا طماطم تولي حماس، تولي je ne sais pas quoi، mais ماشي تكتوكه. كاين مكونات، كاين مكونات، المكونات هذه كون سمعتوا لنا، كون كانت سمعتوا لقوم اخرين هلكوكم وهلكوا الدنيا كاع. Voilà, bonsoir tout le monde, merci de m'avoir écouté. Et une parenthèse, je soutiens l'équipe nationale de football, je soutiens Belmadi et l'équipe technique. Il faut regarder plus loin, préparer vraiment la Coupe du Monde. كما قال لهم واحد, on apprend beaucoup plus de nos échecs que de nos réussites. Voilà.